السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو تاع اليوم شوفوا موديل جديد اللي هو ليشانجور دو شالور. في ليشانجور دو شالور هنا حنشوفوا لي فونكسيون كيكون ليشانجور تاعنا ا كونتر كولون ولا كيكون ا كو كولون. في الاكزرسيس هذا نشوفوا كيف ما نكالكولو لا سورفاس ديشانج في كونتر كولون ولا كو كولون وكيف ما نكالكولو لا بويسونس تاعنا. في l'exercice هذا واش يقول لنا؟ قال لك calculer la surface d'échange pour des échangeurs à colonnes parallèles de même son et de son contraire avec les données suivantes. هنا كي قال لنا colonne parallèle معناها واش عندي colonne يعني de même son. هنا et de son contraire واش معناها عندي contre كولون. عندي هنا كونتر كولون. لي دوني اللي مدهم لنا نحنا واش عطينا كوتي فروا وكوتي شوت. عندي لا تمبيراتور دونطري كوتي شوت دونطري كوتي فروا هي 12 كوتي شوت هي 110 باينه بالديغري سلسيوس. وعندي لا تمبيراتور دو سورتي عطينا غير تاع كوتي فروا اللي هو 30 كوتي شوت ما عطانيش. عطاني لو دي بي بالكيلوغرام بار اور هذايا 12000 وهذه 5000. وعطاني لو سي بي اللي هي لا كاباسيتي كالوريفيك ولا لا كاباسيتي كالوريفيك جول بار كيلوغرام فوا كلفن. هنا اللي هي 4180 وهنا 2100. وعطانا الكا ولا كوندكتيفيتي اللي هي كوندكتيفيتي تيرميك اللي هي دبلفي اللي هي وات بار متر كاري فوا كلفن اللي هي 300. الكيستيون نيميرو 2 اللي هي كالكول لا بويسونس ديشانجور دو شالور. دوكا احنا عندنا لو دو ايشانجور تاعنا. عندي شانجور هذا كونتر كولون وعندي ايشانجور هذا اللي هو كولون. شوفوا معايا في لي كونتر كولون لونطري تاعي ها هي وين وسورتي تاعها ها هي وين. هذايا في الكوتي فروا اللي هو الكوتي فروا اللي حيبرد لي الفلويد تاعي اللي كاين هنا. وهنا يدخل لي ولا لونطري تاع الكوتي شوت اللي هو الفلويد اللي حابه انا نبردو. شوفوا هنا هذا يدخل من هنا وهذا يدخل في لو سون كونترير تاعو يعني معاكس ليه. هذه الداخله تاعو ولونطري تاعو هاي هذايا من هنا لونطري ماهيش نفسها السورتي تاعي يعني متعكسين. هذا يمشي لي هك وهذا يجيني من وهذا كيف هذه لونطري والسورتي ماهمش في نفس السون تاعي. واش راح ندير؟ راح نكتب لي طومبيراتور تاعي اللي عندي لي دوني تاعي. عندي طومبيراتور دو فلويد اونطري اللي هي 12 وعندي لا طومبيراتور دو فلويد شو هنا ما عطاش هالي. وعندي لا طومبيراتور دو الفلويد فروا اللي برد لي قلنا الفلويد شو تاعي اللي هو 30 وعطاني طومبيراتور اونطري تاع الفلويد شو اللي هي 110 باينه بالديغري سلسيوس. نروحوا في الكوكولون هاي لونطري تاعي وهاي سورتي تاعي. شوفوا هنا لونطري تاع الفلويد فروا هي نفسها لونطري تاع الفلويد شو وهنا لونطري تاع الفلويد فروا هي نفسها لونطري تاع سورتي تاع الفلويد شو هي نفسها سورتي تاع الفلويد فروا. ها هي وين واضح. نروحو الكيستيون الاول اللي هو كالكولي لا سورفاس ديشانج بور ليشانجور. نبدو بالكونتر كولون. دوكا كيف راح نكالكيلو نحنا لا سورفاس ديشانج تاعي؟ عندي القانون اللي هي لا بويسونس واش راح تعطيني هي لو كوفيسيون جلوبال اللي مدهولي هو هنا 300 في فوا لا سورفاس تاعنا في الدلتا تي ام اللي هي موين لوغاريتميك. هذه الموين لوغاريتميك هذه وقتها نقدر نخدم بها. اول حاجه عندي دو ميثود باه نخدم بالقانون هذا تاع البويسونس تاعي في لي شونجور دو شالور. عندي ميثود دو موين لوغاريتميك اللي حنشوفوها اليوم وعندي الميثود دو نود ولا نومبر دو يونيتي ترانسفير اللي نشوفوها ان شاء الله في الفيديو
وتجي لنا. دوكا نبدو بالميثود الاولى اللي راح نشوفوها اللي هي موين لوغاريتميك. هذه وقتها نخدم بها كي يكون عندي لي طومبيراتور تاعي كامل عندي، والا تكون ناقصتني غير طومبيراتور واحده. ونشوفوا كيف ما راح نكالكولو. كون تكون لي اكثر من طومبيراتور مجهوله تسمى هذه الميثود ما نقدرش نخدم بها. دوك نروحو نشوفو. قلنا القانون تاعنا لا بويسونس تاعنا واش هي الاو اللي هي لو كوفيسيون جلوبال فوا ا فوا دلتا تي ام. هنا الاو هي نفسها الكا هذا صحيح. هنا لو كوفيسيون جلوبال تلقوه دبليو بار متر كوب بار كلفن، ولا كوندكتيفيتي تلقوها وات بار متر فوا كلفن. دوكا الموين لوغاريتميك تاعي هذا واش هو دلتا تي ام. كيف راح نحسبو؟ هو دلتا تي ا موان دلتا تي بي على الين دلتا تي ا على دلتا تي بي. نشوفوا نحنا دروك دلتا تي ا هذه واش هي ودلتا تي بي واش هي. نروحوا نرسموا البروفيل دو تمبيراتور تاعنا. لو بروفيل دو تمبيراتور تاعنا ها هي. نرسم منها لاكس تاع التمبيراتور وهنا لاكس تاع التمبيراتور تاعي. دوك واش راح ندير؟ مادام كونتر كورون ها هاي لونطري تاع الفلويد نلقاه مع السورتي تاع الفلويد شو، ولونطري تاع الفلويد شو نلقاه مع السورتي تاع الفلويد فروع. هاي كيف راح نرسمها؟ هاي تي سي او اللي هي التمبيراتور دو فلويد شو، وعندي تي في اس. دوكا التمبيراتور دو فلويد اونطري شو راح تكون لي اكبر من التمبيراتور في السورتي تاع الفلويد فروع. وهنا نفس الحكايه température de sortie de fluide chaud à la température d'entrée fluide froid. درك هنا واش راح تجيني هنا؟ درك هنا température de sortie تي سي اف هذا تي سي اس اللي هي sortie بين راح تكون ليا اكبر من التمبيراتور دونطري، خاطر ولا حتى الفلويد كي راح نبردو مش راح تهبط درجه الحراره تاعو اكثر من التمبيراتور دو فروع. دوكا هنا هتجيني هذه هنا مي تمبيراتور دو اونطري تاع كل واحد فيهم راح تتبدل. كيما تمبيراتور دونطري تي سي هذايا تنقص لي خاطر ولا بردت، و تمبيراتور تي اف هذايا راح تزيد لي. وعلاه باسكو او هو برد سولفونتي، يعني حيكون بيناتهم ايشانج دو تمبيراتور، يعني هنا حيكون ليا توازن ما بيناتهم. واش راح ندير؟ هاي تي سي او مع تي سي اس هاي، وندير السهم تاعي، و تي في او مع تي في اس ها هيا وندير السهم تاعي. يعني راح يجيني الكولون تاعنا كونتر كولون، هذا رايح في الجهه هذه وهذه رايحه في الجهه هذه. دروك الدلتا تي ا ولا دلتا تي بي ها هاي هذيا دلتا تي ا مثلا، وهذه دلتا تي بي، ولا العكس هذه دلتا تي بي وهذه دلتا تي ا. احنا ندو بلي هذه هي دلتا تي ا وهذه دلتا تي بي. دروك الدلتا هذه واش معناها؟ معناها ديفيرونس. لو ديفيرونس تاعنا هنا واش هاو تي سي او ديما التمبيراتور الكبيره موان التمبيراتور الصغار اللي هي تي سي او موان تي اف اس. تمبيراتور دونطري فلويد شو، تمبيراتور دو سورتي فلويد فروع. ودلتا تي بي ها هي وين نفس الحكايه، ديما التمبيراتور الكبيره ناقص التمبيراتور الصغير. ديما التمبيراتور دو فلويد شو اكبر من التمبيراتور دو فلويد فروع. يعني دلتا تي بي تعطيني دلتا تي اس سورتي موان تي اف او، يعني تمبيراتور دو فلويد شو موان تمبيراتور دو فلويد فروع. اول حاجه نديروها اني نلقى température de sortie de fluide chaud. وعلاه؟ باسكو لا ميثود هذيك ما يكونوش عندي لي température الرابعه لونطري تاعهم للزوز والسورتي تاعهم للزوز ما نقدرش نخدم به. لا باس تاعها هذه هي لي température تكون ليا كونو. واضح؟ دوكا نبداو باول حاجه واش هي اني نكالكيلو لا température تي سي اس، يعني نلقى température تي سي اس في سورتي تاعي. هنا واش راح ندير؟ عندي لا كونتيتي ولا لا بويسونس ولا كونتيتي ايشونجي في كوتي فروا هي نفسها لا كونتيتي ايشونج في الكوتي شو، يعني حيكون عندهم نفس التبادل الحراري ونفس القيمه. درك الكيو اف هذا كيو اف واش تساوي لي؟ هي ام اف اللي هو الدي بي تاعي ماسيك ولا فوليميك، وهي مكتريتها نستعملوا الدي بي ماسيك. البوان هذا معناها الدي بي ماسيك في السي بي اف اللي هي لا كاباسيتي كالوريفيك
كوتي فروا في الدلتا تي اف اللي هي الفرق في درجة الحرارة كوتي فروا، وهي نفسها ام اس ولا لو دي بي ماسيك في كوتي شود في السي بي اس كوتي شود يعني اللي هي كاباسيتي كالوريفيك في الدلتا تي اس. عندي دلتا تي اف وش هي اف اس موان اف او، والدلتا تي سي وش هي تي سي او موان تي سي اف، يعني تمبيراتور هنا بالنسبه للفروع هي تمبيراتور دو سورتي موان تمبيراتور دونتري، خاطر عليه تمبيراتور تاع السورتي تاعو اكبر من تمبيراتور دونتري تاعو. وهنا دلتا تي اس هذايا ولا الفرق درجة الحرارة في الفلويد شو هي تي سي او موان تي سي اس، وعليه تمبيراتور دونتري تكون لي اكبر من تمبيراتور دو سورتي. لي دوني هم عندي دو بي ماسك بالنسبة للكوتي فروا هي 12000 وكوتي شود هي 5000، وعندي سي بي اف هي 4180، وعندي لا كاباسيتي كوتي شود هي 2100. دوكا نعوض كل وحده بقيمتها. دوكا هنا واش راح تجيني ام سي اللي هي دي بي ماسيك كوتي شود في السي بي اس تاعو في نورمالمون دلتا تي او اللي هي تي سي او موان تي سي تي اس سي اللي شفناها درك ها هي وين، واش راح تعطيني هي نفسها ام اف سي بي اف في دلتا تي نورمالمون اف، ها هي دلتا تي اف قلنا تي اف اس موان تي اف او. هاني عوض احنا عماه نفركتو على هذه اللي حابه نخرجها. دونك واش راح تمد لي هذا نديرو نخلي غير هذا المجهول هذا هنا وهذا كامل ندير للطرف الثاني. واش راح تجيني تي سي او موان تي سي اس واش راح تعطيني ايكال ام اف سي بي اف بين قوسين تي اف اس موان تي اف او على هذايا اللي هي ام سي في سي بي. دونك احنا عامه نفركتو على هذه واضح. نورمالمون هذه كي ندوها للطرف الثاني راح تجيني ناقص، يعني هذه القيمه كامله ناقص تي سي او، وعندي هنا اشاره ناقص يعني راح نضرب كامل في الناقص واش تولي لينا هذايا تولي لنا تي سي او ناقص ام اف سي بي اف في تي اف اس موان تي اف او على ام سي في سي بي سي. دونك هنا التمبيراتور دو سورتي في الكوتي فرواد حتكون لي اقل من التمبيراتور دونتري، يعني دوكا كون ندير هذه القيمه ونزيد لها تي سي او تولي عندي هي اكبر من التمبيراتور دونتري، يعني على ذيك نديرو تي سي او ناقص لا كونتيتي هذه باه نلقوها اقل. دوكا نعوض تي سي او هي 110 ناقص هذا هي ام اف هي 12000 ف 2100 اللي هي سي بي اف بين قوسين 30 تي اف اس موان 12 اللي هي تي اف او على 5000 اللي هي ام سي في 4180 سي اللي هي سي بي اس. دوكا التمبيراتور لقيناها 88 ولا 88,28 باردون ديجري الدلتا تي ام. دركا نروح نعوض عندي 80 اللي هي تي سي او ولا دلتا. اول حاجه واش راح ندير راح نروح نحسب لو دلتا تي ا ولو دلتا تي بي. لو دلتا تي ا اللي هي قلنا تي سي او موان تي اف اس اللي هي 110 موان 30 تعطينا 80 ديجري سلسيوس، ودلتا تي بي هي قلنا تي سي اس موان تي اف هاي تي سي اس واش لقيناها في السورتي هاي القيمه تاعها اللي هي 88.29 ناقص 12. دلتا تي ا واش راح تعطيني 76.29 ديجري سلسيوس. نروح نعوض هنا هذه دلتا ا اللي هي 80 ناقص دلتا بي اللي هي 76.29 على الين دلتا ا اللي هي 80 على دلتا بي اللي هي 76.29 ثم دلتا تي ام تعطينا 78.13 ديجري. دوك لا سورفاس تاعنا واش هي قلنا اللي هي كي لا بويسونس تاعي ايغال لو كوفيسيون جلوبال فوا لا سورفاس فوا دلتا تي ام. نعملها نفركتو على الا تاعي. دونك الا تاعي واش راح تعطيني لا بويسونس تاعي على كوفيسيون جلوبال فوا دلتا تي ام
نروحو دركا نحسبو لا بويسونس تاعنا بلي طومبيراتور لي لقيناه. لا بويسونس تاعنا هذيك واش هي ام. هنا دركا مادام لا كونتيتي ايشانجي ولا لا بويسونس تاعي متساويه بالنسبه لكوتي فروا وكوتي شوت، يعني هنا حنخير واحده فيهم ونحسبها نلقاوها انه ميم ريزولتا. دركا هنا حتعطيني ام اف في سي بي اف على دي على تي اف اس موان تي اف او. هاي وين عندي 12000 فوا 2100 فوا 30 موان 12 واش راح تعطينا هذه؟ تعطيني 4 ولا 4 فوا 536 فوا 10 على بويسونس 8 وات. واضح؟ نروحو دركا نعوضو الأ تاعنا واش راح تعطيني 4 فوا 4,536 fois 10 à la puissance 8 à la 300 اللي هي الكوفيسيون جلوبال فوا لو دلتا تي ام اللي هي 78.13 واش راح تعطيني هذه 19.35 متر. واش راح نروحو نحسبو في الكوتي كي يكون عندي كورون، يعني كورون باراليل تاعنا. اول حاجه نديروها هي نرسمو البروفيل دو تمبيراتور. لو بروفيل دو تمبيراتور قلنا ديما لونطري كيما هنا اللي عندهم لو سون اللي عندهم لو ميم سون ها هي وين نديرو هذه مع هذه. واضح؟ هنا في الكوكورون يكون عندي لا تمبيراتور دو فلويد اونطري فروا هي نفسها لا تمبيراتور دو فلويد شو اونطري، و لا تمبيراتور دو فلويد فروا سورتي هي نفسها لا تمبيراتور دو فلويد فروا في السورتي، يعني حيكونوا عندهم لو ميم سون، يعني احنا نرسموهم مع بعض. هاو لو بروفيل دو تمبيراتور تاعنا هاي تي سي او تي اف او تي سي اس تي في اس. هاي تمبيراتور اون دونتري دو فلويد شو دايما تكون هي اكبر قيمه، و فلويد فروا تكون اقل من التمبيراتور دونتري دو فلويد شو. نفس الحكايه بالنسبه للسورتي تاعنا. دركا هاي نربط ما بين تمبيراتور دونتري مع température de sortie، température d'entrée مع température de sortie، وندير السهم تاعي. السهم تاعي ديما يجيني من لونطري للسورتي، لونطري للسورتي. واضح؟ دوكا عندي دلتا تي ا هنا واش راح تعطيني؟ هي تي سي او موان تي اف او. ها هي وين هذه، وهذه دلتا تي بي، ودلتا تي بي هي تي سي اس موان تي اف اس. نروحو نحسبو قيمتهم. راح تعطيني دلتا تي ا هي 110 ناقص 12 تعطيني 98 ديجري سلسيوس، ودلتا تي بي هي 88.29 ناقص 30 اللي هي دلتا تي بي واش راح تعطيني 58.29. شوفوا هنا التمبيراتور تاعي ولا دلتا تي بي تاعي هنا تبدلت لي. نروحو كيف ما نكالكيلو لا سورفاس نفس الحكايه كما درنا المره الاولى. الكيوشي هي الكوفيسيون جلوبال فوا سورفاس فوا دلتا تي ام اللي هي موين لوغاريتميك. الموين لوغاريتميك يبقى نفسه اللي هو دلتا تي ا موان دلتا تي بي على الان دلتا تي ا على دلتا تي بي. شو الفرق ما بين كونتر كورون والكوكورون؟ انه دلتا تي ا ودلتا تي بي تتبدل حساب لي زونطري ولي سورتي تاعنا، يعني حساب لو بروفيل دو تمبيراتور اللي نديروه. وكنعوض طول لي 98 دلتا تي ا ناقص دلتا تي بي اللي 58.29 الين دلتا تي ا اللي هي 98 على دلتا تي بي اللي هي 58.29. نلقاوها دلتا تي ام اللي هي 76.43. ثم هنا حتى كي نبدلو نحنا الفونكسيون دي شونجور تاعنا لو دلتا تي ام ولا البروفيل دو تمبيراتور تاعنا يتبدل. دونك نشوف لا سيرفاس ديشونج تاعنا هنا واش جاتني. الأ واش هي الكيو على يو فوا دلتا تي ام. الكيو ديجا راني حاسبينها خاطر ولا عندهم لو ميم، مادام نفس لي شونجور غير بدلت لي لونطري و سورتي تاعو عنده نفس لي دوني، يعني لا كونتيتي ولا لا بويسونس تاعي تبقى لي نفسها اللي هي 4 فوا 4,536 فوا 10 على بويسونس 8 على 300 فوا 516,43 égale 29 تعطينا 29.78 متر. ميم لو سورفاس ديشونج تاعنا تبدلت ليا. واضح؟ وصلنا هنا نكونوا هنا وصلنا لنهاية الفيديو تاعنا. نتمنى انه يعجبكم الفيديو،
وان شاء الله نكملوا اوتر اكزرسيس في لي شونجور دو شالور، نشوفوا فيس جدد كيف ما نحسبوا لا سورفاس تاعنا، لا بويسونس، كيف ما نكالكولوا لو نومبر دو رينولدز، كيف ما حنشوفوا لو اش اللي هو الكوتي فلويد. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، نتمنى انكم تضغطوا على زر الاشتراك والاعجاب باه تدعمونا نقدروا نزيدوا نديروا لكم اوتر فيديو ومشاكل جديدة.